علاش ال ads كيبداو مزيانين وكيوليو لا علاقة من بعد؟ الا كان تيطلع لك هذا ال message في ال ad set، عرف ديما غادي يبقى عندك هذا المشكل وغادي تعرف علاش. باش ال ad set يخدم مزيان خاصو يجمع في مده سيمانه على الاقل 50 conversion. السؤال هنا هو علاش اي ad set جديد كيدوز من واحد المرحلة كتسمى المرحلة تاع التعلم اللي هي ال learning phase. اشنا هو الهدف منها؟ الهدف هما يتجمعوا على الاقل 50 مبيعه باش يقدر يفهم مزيان شكون هما ال clients ديالك. هذا الشيء هو اللي تيخليه من بعد يولي stable. ديما كتلقى كل ad set كيبدا بحال هكا كيتعلم، الا دازت سيمانه وما وصلتيش 50 مبيعه كيولي بحال هكا ومن وراها ال cost كيطلع. دابا السؤال اشنا هو الحل؟ من احسن الحلول هو هذه القضية، تطلق واحد العدد ديال ال ad sets في الاول وعلى حساب ال results اللي لقيتي تخلي المزيان وتحيد دوك الناقصين. وهنا فين كاينه الحاجة الاهم، غتمشي لل budget تاع داك المزيان وكل 48 ساعة غادي تزيد 20 حتى 25% وتشوف النتيجة. كانت مزيان غادي تعاود ثاني نفس القضية 48 ساعة 20 25%، ما كانتش مزيان راه عندك مشكل في جهة اخرى. و follow باش المشكل ان شاء الله ندويو عليه في المرة اللي جاية. ما تنساش enregistrer الفيديو، commenter، partager و aimer. السلام عليكم.